السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا غادي نشوفوا كيفاش نديروا هاد الفتيحه مع الدورة ديال العنق، باش تجينا الدورة ديال العنق تجينا دايرة وما تجيش محلوله. هادي اخر عوينه هي هادي. دابا غادي نطلع بالخدمة ونرجع نهبط، وعاد باش نخدم غير واحد الجهه. ضروري ندير هنا عوينه، يعني خليت واحد الغرزه وضربت ما بين هاد الغرز اللي من فوق هاد العوينة. دابا عاوتاني غادي نخلي غرزه ونضرب في هذه الثانية. انا وصلت لهاد الخويط هذا، ندير فيه جوج غرزات. عاوتاني حتى هاد الخويط هذا غادي ندير فيه جوج غرزات. انا زدت هاد الصف هذا ديال الخدمة باش كيعطيني الحساب هو هذاك. عندي 13 غرزه في العرض ديال الراندا. دائما كنخليو وحده في الوسط. غنضرب في الثوب ونطلع كنخدم. قبل ما نوصل لهاد الغرز اللي في هاد العوينة كنخلي نخلي هاد الغرزه هادي ما نضربهاش، ونضرب ما بين هاد من فوق هاد العوينة. دابا هنا ما غاديش نزيد نطلع نخدم، غادي نهبط بالخدمة باش نطلعوا غير هاد السميطه هادي بوحدها. عندنا 13 غرزه هنا، كنخدم 1 2 3 4 5، بهادي كنحسبوها اللي ما ضربتهاش، 5 6، 6 من هنا، 6 الغرزات من هنا و6 الغرزات من لهيه، وكنخلي هادي ما غاديش نضربها باش نديروا الفتحة. دابا غادي نرجع بالخدمة، نعمر في هاد العوينة جوج غرزات. دابا قبل ما نوصل عاوتاني لهاد العوينة هادي، لهاد الغرز اللي فوق هاد العوينة، كنخلي واحد الغرزه ما نضربهاش ونضرب من فوق هاد العوينة. ونهبط كنعمر الغرز ديالي عادي. كما شفتوا ضروري قبل ما كنضرب هاد الضربة اللي من فوق هاد العوينة كنخلي غرزه هنا باش كنكون عوينه، ونهبط كنعمر. شحال عندنا دابا عوينه؟ 1 2 3 4 5. انا درت 5، هما هادو اللي عندنا هنايا كيكونوا 5. دابا غادي نطلع هاد العوينات هادو هما اللي غادي ندير هنا. دابا ما كنضربش هاد الضربة هادي اللي من فوق هاد العوينة، هي اللي كنخلي ونضرب في الغرزه الثانية. وكنطلع كندير هاد العوينات هادو وحده من فوق وحده كما العاده. دائما كنخلي هاد الغرزات هادو اللي من فوق العوينه، ما كنضربهاش، وكنضرب غير اللي في الجناب. كنضرب هادي ونخلي هادي ونضرب الثانيه. طلع كنخدم بنفس الطريقه، تنحصل على 13 العوينة هنا. عاد باش نجمع هاد عاوتاني ندير هاد الخط هذا. كما شفتوا انا طلعت الجهة الاولى هي هذه، دابا غادي نخدم الجهة الثانية. غادي نلصق الحرير في الوسط في هاد الغرزه هذه اللي غادي تكون كتفصل ما بين هاد الجهة وهاد الجهة. غادي نلصق الحرير بهاد الطريقة ونضرب الضربة اللي فوق هاد العوينة ما بين هاد الغرز، ونخلي غرزه ونضرب في الثانية، نضرب الغرز اللي بقاو. المهم عندي وهو يكون عندي نفس الحساب. خدمت هنا ب6 ديال الغرزات، حتى هنا خصني يخرجوا عندي 6 ديال الغرزات. 1 2 3 4 5 ها 6 الغرزات. صافي ونمشي كنخدم كما خدمت هذه، غادي نخدم الجهة الثانية. دابا نضرب من فوق هاد العوينة ونخلي غرزه ونضرب في الثانية. كما كتشوفوا انا خدمت الفتيحه ديالي، خدمت الجهة الاولى وخدمت الجهة الثانية هي هذه. دابا غادي نخدموا الدورة ديال العنق. غادي نلصق الحرير في هاد العوينة هذه، العوينة الاولى. غادي نخلي الحرير داير الفوق ونضرب هاد الضريبة هذه اللي الثانية. دابا غادي نبنيو الغرز اللي غادي ندورو بها الدورة ديال العنق. غادي نرجع نضرب في هاد العوينة هذه اللي كونت. دابا غادي نخلي الحرير مقلوب الفوق عاوتاني ونضرب في هاد العوينة عاوتاني اللي من هنا. غادي نخلي الحرير مقلوب لتحت ونرجع لهاد العوينة هادي. كنبني واحد الغرز اللي غادي نخدم بهم الدورة ديال العنق. انا غادي ندير في الدورة ديال العنق غادي ندير غير جوج، واحد جوج. انا حصلت دابا على جوج غرزات هما هادو، هادو هما اللي غادي نطلع بهم الدورة ديال العنق. غادي نرجع لهاد الغرزه. انا درت غير جوج غرزات هما اللي غادي ندور بهم العنق. ممكن نديرو اكثر، نديرو 4، نديرو 10، نديرو نكبرو الخدمة ديال الراندا. دابا غادي نرجع لهاد الغرزه هادي ونقلب الخدمة دابا لهاد الجهة هادي. ونضرب الغرزه الثانية هي هادي. ونضرب في الثوب تقريبا. هي راندا ولكن عليها غادي نمشي كنخدم بهذه الطريقه، نخدم على الراندا ونخدم على الثوب. غادي نرجع للغرزه الاولى. ونضرب في الغرزه الثانية. دائما كنضرب جوج غرزات، نضرب جوج غرزات ونرجع نهبط بالخدمة. دابا قلبت الحرير الفوق وضربت الغرزه الاولى وانا هابطة، قلب الحرير الفوق نضرب الغرزه الثانية. نقلب الحرير الفوق ونضرب الغرزه ديال الثوب اللي غادي نمشي كنخدم بنفس الطريقة، غير في الثوب هنا غادي نبقى نبعد واحد شوية، نبعد الغراز هنا، غادي نبعد الغراز، وهاد الغرزه هذه الاخيرة اللي كنضرب هنا في الراس كنزيرها شوية باش تجينا الدورة ديال العنق تجي دايرة.